عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم جيتكم في فيديو تاع واش راح ندي معايا في جهازي من مكياج. انا حاطاته في هذا المالات. راح نبدا نعطيكم. بسم الله. اول شيء راح نبدا بروج على لافغ. حد الساعه هذا ما شريت من لي روج على لافغ. هذا ماك شريته 75,000. جمسيتهم كامل مطلي. هذا درماكول شريته شويه غالي، شريته 95,000 من علي بابا من عين مليلة. هذا سيفورا لا كولور بزاف مليحه، شريته 50,000. اهو يشيح في ساع، عجبني بزاف. هذا شريته 25 أو 30,000. عجبني اللون تاعو. ما هو حتى ماركة، ما نبيش لا مارك تاعو. سي كيس بيوتي، ما شفتهاش. راهي هذا ماك، شوفوا لا كولور بزاف مليحه. شريته حتى هو 60,000 نورمالمون. هذا 75 ل 80,000 ماك حتى هو. ما كل واحد شريته من بلاصه عليها الاسعار ما مش كيف بعضهم. هذا شريته هكا معضوض، هدى بيوتي. شريته من عند الحفافه. هذا فارماسي. راح نعطيكم لا كولور. لي كولور تاع فارماسي يعجبوني بزاف. شوفوا لما اظن شريته 45,000. وهذا بيرد كاكاو، نحيته لختي. بون هذو لي روج على لافغ. بالنسبه للريسيل و لي كريون اي تو، شريت هذا سيفورا، شريته 55,000. ونوت شريته 120,000. نورمالمون كعبة قالتلي، بصح هذا فيه تاع الاستيراد، هذا ما نعرف. هو باين ماهوش كعبة، بصح هي اللي شريت من عندها قالتلي كعبة. المهم هذا هدى بيوتي، عجبني بزاف. هدى بيوتي فيها بريمي شوا و دوزيام شوا. يسمى كي تشري عرفي واش تخيري. شوفي الريسيل تاعها ستار. شري دايما اللي فيه هذا النقطه هذه اللي تبريي، هذا هو اللي دوريجين. شريت من قبل فيرني تاعها صرافيه المحال باش تنحى. جربت لي ديسولفون، جربت كلش ما تنحاوش. هادو ما نبانش واش اسمهم، بصح عجبوني بزاف ينداروا في العين. شوفي تراسي بيهم تحت عينك كلها يجي بريي. شريت هاد لا كولور جات ما هي دوغي ما هي ارجونتي، ما هي فضي ما هي ذهبي، وهذه ابيض. شوفوا روعه تجي في العين، صح ما فيش بزاف. هذا شريته الواحد على ما اظن 65,000. لا مارك كاريتي. هاي هذا جلايتر. هذا وين عرفتوا شي هو. ها هو الرقم، هذا 1 وهذا 6. وكاين الالوان كامل. هذا وشي هو. هذا ثاني جوغ هايلايتر جلايتر، ما تقدري ديريه قداش من متعدد الاستعمالات. انا جربته في عينيا، يجي روعه سورتو كي تكون عندك سواري ولا. وثاني كي تغطسي خطره واحده يدير لك عين كامله، يجي روعه في العينين. هذا خلصته لا ماركيس بيوتي.
خلصت الواحد ب40,000. شوفوا اللون هذا جا مخلط مزيج بين فضي وذهبي. شوفي سورتو كي تكون عندك سواري ولا عجبني، ما ندمتش كي شريته. بالنسبه للكريون شريت هذا اركونسيل. شوفوا ننصحكم البنات الكريون كامل تشريوهم اركونسيل، ما يخلصوش في ساعه. وهذا مازال ما حليتوش. شوفوا اللي تلقاوهم هكا مشمعين بالبلاستيك او دوريجين. شريت انا في المارون كلير ومارون فونسي. نستنى نشوف لكم اذا فيهم الريفيرونس تاعهم او الكولور. شوفوا هذا دوبل زيرو، هذا الفونسي دوبل زيرو دو بران، وهذا 205 بوا دوري. اهو عفوا هاهم اذا راكم تشوفوا فيهم. شفتوا بزاف ملاح هما والابيض. شريتو المره الاولى باعلي هذا 65,000، مره ثانيه كي ديت عليه زوج باعلي الواحد 55,000. هذا شريتو 65,000 في البلو. شوفوا ما فيش بزاف. شوفوا هذا ما فيه. اسمع بارابور الكونتيتي جو بريفير الاخر. هذا لا مارك ديرماكول نيميرو 3، بصح يجي في العين مليحه. جا في البلو نوي. هذا هما راهم. هذا نسيت نقول لكم كونسيلر من فارماسي، لما اظن 55,000 السعر تاعو. انا ما حليتوش من قبل، راح نحلو معاكم. المهم راح من شحال نفزدو يدور منا ويخرج البرودوي الليكيد تاعو وديروه. يجي بزاف سورتو اللي ملقطين حواجبهم، تجي البياض هذاك فوق الحاجب يجي روعه. ومام في العين في متعدد الاستخدامات كما نقولوا. هذا هو الكريون لي غيسيل. راح نزيدو نشوفو لي فون دو تان لحد الساعه. هذا ما شريت، نسيت نعطيكم واحد. هذا هما. هذا ديرماكول لقيتو يموت في افريل 2019، وليت يوتيليزيتو هاد الايام. عجبني بصح السعر تاعو سما لا كاليتي تاعو قل من السعر تاعو 145 ولا 165 مشفيتش. ماهيش لدرجه هذه. كاينين قل منه في السعر وكونسونطري. هذا جا خفيف بزاف، ديريه لتو لي جور. هذا شريتو 75,000 من فلورمار تاع الجي. واختي شراتو من هنا من البيضاء، من عين البيضاء. شراتو ب40,000، يعني خلصتو بزياده. اهو شريت نيميرو 3. شريتو شويه فونسي باسكو عندي الكلار. هذا فارماسي شريتو كلار كامل جربتهم ودرت منهم. بون هذا نيميرو 2 عجبني حتى هو. هاهو شريتو 95,000 نورمالمون. هاهو ما نقطة تمشي لك اليد كاملة. يدي راهي مطلصة كامل. بون هذا ما كذبش عليكم ما باش قداه باسكو عندي من قبل ودرت منه. هذا نيفيا ثاني ما على بالش قدا خلصته باسكو شريته مع لا غام نيفيا. من بعد قنعت لكم وشريت من كوسميتيك. وهذا برايمر شريته 45,000 من عند الحفافة. قلت لكم زعما تبيع كعبة. من
ماكس فاكتور عجبني بزاف، هو ثاني. وهذا حتى هو كابا، هذا كابا تاع الصح، باسكو لقيت المراه اللي تجيب لها جبته لها نهار هذاك بعد شريته. هذا خلصته 50,000 باسكو شريت عليها بزاف حاجات، ما قالت لي ادي برك 50 اللي ديت ليا وقتي. بون راح نهز هادو نروحو لفار بوبيير فراجو. قبل ما نعطيلكم راح نقولكم نصيحه البنات، ماشي محتم اي حاجه راح تديها جديده. اذا عندك من قبل، سمحولي بنات، ديماكيت يدي باش ندير لكم لي كولور. قلت لكم مش محتم اي حاجه تشريوها جديده. اذا مازالت عندك حاجه توتيليزيها، يخي شفتوا لي فاغ بوبيير ما يخلصوش في ساعه، لا فاغاجو كيف. بون انا هذا شريته 55 ولا اش بيتش تاع جولدن روز. بيان سور هذه ماشي حندير بيها باسكو ما عجبتنيش. عجبني ما يجيش هذاك اللي خدود كما همش راح يجيبوا الاحمر هذاك اللي كيفاش نقولكم كيما تاع بكري تاع الكوميك، حيجي مايل لورانج. بون نيميرو 206 هذا هو. على بالش يبان ولا لا، هكا هاهو. ننصحكم به البنات تشريوه. هذا هو. هذا ديور عندي من قبل جابوه لي من فرنسا، ما حطيته بصح ندير منه بركه. هذا يف سان لوران، لي كولور تاعو روعه. شوفوا سما اللون اللي راح تشوفيه راح يندار هو بعد، ماهوش راح تقيسي لون شوفي ويندار لون اخر. روعه. هذا ثاني جابوه لي من فرنسا، حبيت نديه معايا باسكو مازال جديد. نمسح يدي. هذا ماريونوت، حتى هو روعه. اهو هذا طيحوا لي خويا صغير قريب قتلته. انه شوفوا طرق المرايه، شوفوا الالوان تاعو، شوفوا المارون يجي مارون صح دوغي كيف مثلا اورانج برتقالي. شوفوا يديا نمسح يديا نرجع نعطيلكم. اهو هاد لا كولور ثاني غوز جولد، بزاف مليحه و تحسي روحك انيقه كي ديريها. الموف شوفي هذه اذا لقيتو كيفاش تشريوها ننصحكم بها. انا ثاني هذه جاتني كادو، هذه ثاني جاتني كادو من قبل تاع فرنسا، كانوا جاوني مع بعضهم. حاجه تاع تو لي جور، ما يديرش فونسي. شوفوا النوار يجي كلير، دي كولور تاع اللي تنجمي تستعمليهم في يوميا. ما نجمش نقولكم السعر تاعهم اني ما على باليش، ما خلصتوش. هذا غليتر. شوفوا انا نصارحكم انا نحتاج هذا اللون وهذا، بالك هذا وبالك هذا يسمى هذو الاحمر والازرق والاخضر. ما نظنش كان راني راح نستعملهم بصح الله غالب. لقيتكم نشري وحده صغيره راح تكون قل منها فيها 3 كولور، تلقايها ناقصه 30 الفلا. هذه اذا شريت هذه 110,000 خلاها لي 100,000. لا مارك ايفري بيوتي ثاني مليحه، سيتها. شوفوا سورتو اللون هذا عجبني بزاف
ديريه سواري ولا شوفوا ماهوش هذاك اللي يجي باشا. هذا اي شادو هايلايتر شريته من الجي 75,000. انا كاين اللي نستعملهم ماكياج في بلاصه ماكياج، كاين اللي نستعملهم يسمى تنجمي ديري كيما تحبي. شوفوا لي كولور تاعهم. بالنسبه للنوار شوفوا هذا النوار، هذا الجري، شوفوا الجري تاعو خير من النوار، وهذا جري كلير الاخر جري سوري، وهذا جري كلير. الجري هذا تحسيه فيه ميول للماغون كي ديريه. شوفوا اول مره ننتبه له اني جامي درت منه. وهذا الابيض نديروه هنا على نظافه حتى معنا. هذا هو بالنسبه هذه اللي نموت عليها. هذه شريتها من الي اكسبريس، عندها تقريبا عام، تقدروا تقولوا عام. نحطي المرايا شوفوا فيها 88 كولور. اسمها اللي عندها هذه ما تحتاج حتى الحاجه. شوفوا ها هي فيها جميع الالوان اللي راح تحتاجيهم، خاصه الالوان اللي يجيو ماهمش خيرت. كاين اللي تلقاو فيها الاخضر والاحمر وهذاك انا ما نحبهمش خلاص. كيما هذا اللون انا نستعمله بهذا البانسو، نستعمله في رسم الحواجب يجي روعه. شوفوا ننصحكم ديروا اللون اللي يجي زي لون قريب من اللون تاع عينيكم واللون تاع مثلا حواجبك كحل، ما ديريش الاسود باسكو ما يجيش مليح. شوفوا جيزي شارلومانتي، جو بريفير ديري الماغون هذا يجي روعه. بون عندنا الابيض نستعمل يدي خير. هذا نحب نديرو في العين سورتو كي ندير كريون بلون ونديرو في عيني يجي بين الخشم والعين، معرفتش نقولكم بلاصه واش اسمها، يجي روعه. الابيض فيها 1 2 3 4 ابيض انواع كيما تحبي ديري. او الالوان هذو ما نكذبش عليكم ما نديرش بزاف انا هاد الالوان، هذا يعجبني بزاف. ثاني نعطيكم طريقه مش هذه دير بانسو. هذا انا ندير هاد الالوان ندير لهم هكا ونديرو في بلاصه الفراجو يجي روعه. تباني رسمه خدود كرسمتهم. هذه سلكتها 8.87 ولا ما تقريبا 9 اورو. تحبي تشري بالدولار ولا بالاورو من الي اكسبريس. ما ندمتش عليها خلاص كي شريتها. في الاخير واش راح نقول لكم البنات، نتمنى يكون عجبكم الفيديو تاعي، نتمنى يكون ما طولتش عليكم. راح ندير لكم فيديو تاع حوايج مانيكير كامل، وراح ندير لكم فيديو تاع لي بانسو اللي راح نديهم معايا لي بانسو لي بونبون هذوكا لي بونج كامل اللي راح ندير بهم مكياج. نتمنى الفيديو نال اعجابكم. نتلاقاو في الفيديو اخر ودمتم في رعاية الله وحفظه والسلام عليكم.